السلام عليكم حجي. وعليكم السلام. شلون صحتك؟ حجي شنو هاي جاي تطبخ؟ والله اطبخ حصو. اها. حصو. شنو حصو؟ والجهال ينامون. اي؟ اي شو وقت الغداء؟ اقرا هسه شو وقت الغداء؟ ليش تطبخ؟ ليش تطبخ؟ ليش تطبخ حصو؟ وين تروح؟ اذا هو حاجرك لا يخليك تطلع ولا يخليك تشتغل ولا. انا يوميتي 5000 دينار. انا يوميتي 5000 دينار. زين انا اذا قعدت انا شاكل هذا جاي يطبخ حصو. الله اكبر. خلي الجهال تنام وانا انام وياهم بالعشاء ما هكذا. مسدود. الطرق مسدودة. انا ما عندي فلوس اروح اسوق طماطم لو خيار لو الناس اللي عندها تاكل والناس اللي ما عندها ما تاكل. وين اروح اني؟ احنا نناشد رئيس الوزراء ونناشد القوات الامنية والناشد ان تدير بالهم على العالم. هذا صار الحصو لما ينامون صار العشاء.